صدفة مع العيد الميلاد تاعي، الحمد لله. دابا غنوجدوا الماتش ديالنا ديال جنوب افريقيا، مازال عندنا 6 ايام، غنوجدوا لهم كيف كنوجدوا جميع المباريات. ان شاء الله ندخلوا عازمين على باش نحققوا واحد النتيجة الايجابية باش نتاهلوا ان شاء الله. والهدف ديالنا من هاد ال compétition هذه ان شاء الله هو الرجوع بالكاس افريقيا للوطن ديالنا ان شاء الله، باش نفرحوا الشعب المغربي. الصراحة الجمهور بلا ما نحتاج نهضروا عليه، ديما كيقوم بالواجب، كيوقفوا ديما ورا ظهرنا وكيساندونا، وان شاء الله اهم حاجة كيف قلت لك نفرحوهم بهذه الكاس هذه ان شاء الله.